أعزائي المشاهدين أينما كنتم، على سلامتكم، مرحبا بكم وصحة فطوركم. أتخيل أنك في يوم من الأيام يعرضوك لل restaurant باش يخلصوا لك عشاء، وتلقى روحك باللي جابوك لل restaurant باش يديروك ال caméra cachée. هاد الحكاية راح تنطبق على زوجة le complice تاعنا. بدون إطالة مشاهدينا، ابقوا معنا باش تشوفوا أحداث حلقة اليوم بعد ال jingle. يا سليم ربي يهديك، ربي يهديك. ضحية عدد اليوم هي هاد المرأة اللي جابها الزوج تاعها لل restaurant. السلام عليكم. راهو دخل يونس راح ي présenter روحه على اساس انه منوم مغناطيسي، راح يدير une démonstration مع واحدة من les comédiennes تاعنا. المغناطيسي par exemple. و soi-disant زعما انسان متمكن وقدار يبدلها اسمها. الاخت، واسمك؟ واسمك؟ فاتيا. انت دوكا تبعي صبع، تبعي صبع، d'accord؟ يطلع تبعيه، يهبط تبعيه. هذه trois رقم. من اليوم ما واسمكش كاتيا، من اليوم واسمك بوعلام. انت واسمك بوعلام، انساي باللي واسمك كاتيا، d'accord؟ silence. افطني افطني اخت، واش راكي؟ الحمد لله. الاخت واسمك؟ بوعلام. متشرفين. كيما شفتوا هذه هي l'hypnose هكذا. بوعلام عطيني عندك صح، او برقدي. راح تعاودي تتفكري اسمك باللي واسمك كاتيا وتنسي كاع واش صرالك، d'accord؟ 1 2 3، افطني، réveille-toi. الاخت ça va؟ واسمك؟ enchantée. هذا هو l'hypnose يا جماعة. bon par exemple، واش راك؟ ça va؟ ça va شيخ؟ ça va. لاباس بيا؟ والله لاباس. مع المدام تاعك؟ يعني مع المدام. ما شاء الله، ديالي، ربي يخليها لك. الله يسلمك. اشفى على المراة هذه، اشفى عليها مليح، شفيت عليها؟ صح. اعطيني يدك، واسمك؟ سليمان. صح سليمان، تبع صبعي مليح، détends-toi. صح تبع، دوك مع نقول لك ارقد اكح ترقد، d'accord؟ 1 2 3، ارقد. سليمان، المراة اللي كانت en face ليك اللي هي المدام تاعك، supprimer ها من la conscience تاعك، انساها، ما تعرفهاش كامل. المراة اللي وريتها لك على la gauche تاعك هي المدام تاعك. بس سليمان افضل، ça va؟ ça va. ça va؟ tranquille؟ الحمد لله. مسيو سليمان، مع من جيت لل resto لهنا؟ جيت مع المدام ديالي. المدام تاعك، اكيد تقدر توريها لنا وراهي في هذا ال restaurant. ديالي هاي. الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله. وهاد la dame est-ce que تعرفها؟ non plus. jamais شفتها في حياتك؟ كيما شفتوا يا جماعة، هذا هو l'hypnose. وفجأة جا le gérant تاع le restaurant عمي رزقي. كاينه حاجة، عمي رزقي راسو مغلوق وما يفهم والو. انا وسمي عزيوز hypnotisateur، ندير l'hypnose باطل في les restaurants، في هكذا، في وين يكونوا les familles منا ندير لهم les petites animations. معليش، هنا دار سيموح هنا ياه، ها شاوركم باش يدخل، خلص عليكم. انا خلصت عليكم باطل. هيا روح. هذه في l'Europe يخلصوا عليها دراهم. اسكت، هاز bagage ك وديوها l'Europe. دقيقة سنين الحاج ماكش فاهم، دقيقة خويا، لا، دقيقة. تروح. سيد الحاصل ما نقدرش. عمي رزقي السيد راه مفلاشي، وكانوا ما خليت les hypnotiseurs يعاودوا يرجعوا لحالته الطبيعية ومع عاد خرجوا. Oh, hey, Slimane. اه. Hey, Monsieur Slimane. هيا بصحتكم وبسية سعيدة ان شاء الله. وداك رايح ما عقلش ما شكون انايا، قال لك هذه هي المراة ديالو. شكون هذا؟ انا مع راجلي، je viens d'arriver. إيه، هاوليك راجل. كي قال لي قدامكم هاوليك راجلي، قال لي هذه هي مرتي. واش دخلني انا فيكم بس ولا بغى هذيك؟ je suis là انا. إيه. يمات ولادك انا. oui، شكون هذه؟ واش صار هنا؟ ايه سليمان، c'est moi ta femme هذه. non، je viens d'arriver معاك وجينا مدام. مسيو. واش صاري فهميني؟ ايه جيب لي le monsieur s'il te plaît monsieur عاود. واش صاري؟ واش صاري؟ ما على باليش واش راه صاري، دخل. روحوا جيبوه، روحوا. دار عكسه هنايا، انا hypnotisé la femme ومن عاودت ولات 2 minutes، mais maintenant راح hypnotisa le monsieur، قال لي هذه sa femme، c'est normal ça؟ واش هذا hypnotisé؟ خاطر انا مشي. وش هذه hypnotisé؟ ايه تنويم مغناطيسي. لا. شنو هذا؟ وانت tu es d'accord؟ شحال عندك زواج معاه؟ عندي 30 سنة زواج وعندي 3 enfants. بزاف عليك normal. شنو بزاف عليا؟ خليه لغيرك. شنو خلي غيرك؟ طومبوله سبتي جيتي لعبتي طومبوله، جبتي راجل لفتي وديتي عندها. صبري، واش كاين؟ فهمونا في الحكايه، واش كاين هنا؟ انا دوك فهمونا. Monsieur, ça fait bien longtemps déjà, mon mari il était malade. Eh. Je suis venue me distraire شوية معاه, il m'a invité pour manger. جيت دخلت، جا un monsieur, voilà, un clown, c'est ça, mais راكم معايا. دا il a fait le truc تاعو pour hypnotiser la dame, il a hypnotisé هادي، اسمع عاود رجعها، ومن بعد il est venu في la table تاعي. Eh. بعد قال لي madame voilà monsieur patati. واش دوكا دير؟ وراه ال monsieur، monsieur s'il te plaît ramène ما نمشيش نرجع دقيقة، انا نعرف التنويم المغناطيسي برمج الناس في رسالة. هو هذا دوكا انا الزوج مسيو تاعك سليمان نرجعوا واحد اخر، وقال لك هذه sa femme, c'est normal. فاش برمجوا بلي هذه الزوجة تاعو. برمجوا بلي هذه هي الزوجة تاعو، ودوك الحل؟ حل، روحوا حوسوا عليه عليه. جيبوه. روحوا. ولا le responsable، شكون ال responsable؟ هذا هو ال responsable. لي monsieur, ramène-moi le monsieur، رجع لي راجل. مادام قاعدين دوك نلقاو ما الحل. نقعدش. يا قاعدين، الله ما يرضى عليك. نقعدش، ما نقعدش، جيب لي هذاك le monsieur, sinon j'appelle la police. لا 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 لا، واش الحل؟ الله بوليس لا. Parce que كام هنا كامل حاضرين. يا خوتي، راكم شاهدين اللي قلت له نحل لك المشكل. اه si tu me le ramènes. يا قاعد دوك نجيبوه، قاعد دوك نجيبو السيد. الراجل ولا ما يعرفنيش ولا رجع يعرف المراة واحدة اخرى. السلام عليكم. الله مرحبا سمح. واش راك خويا، لاباس؟ لاباس الحمد لله. خويا، الزوجة تاعك وين راهي هنا؟ الزوجة تاعي هاي لك. ايه voilà. هاي الزوجة تاعي. واش ندير انا دوكا monsieur, s'il te plaît ramène-moi le monsieur. دوك يجي دوك. هاي الزوجة تاعي. قال لك راح بالموطو. اي. Monsieur, c'est pas mon problème. J'appelle la police tout de suite pour ça. Moi, je suis venue me distraire. أنا جيت نقعد هنايا وهذه la dame تقول لي بلي هذا راجلي. مدام، راكي Oui. sûr بلي هذا الزوج تاعك؟ اه، الزوج تاعي. عندك وعندي دليل؟ 30 سنة زواج معاه وعندي ثلاث دراري معاه. عندك، الله يبارك، عندك دليل؟ واش حبيت نعطيك دليل؟ هي اللي تعطيني الدليل بلي راجلها. هي؟ اه. سي فكري فكري. لا لا، هي اللي تذكر ولا ماشي انا je suis sa femme. تكلمي مع الزوج تاعك. نعم. سليمان. تهضر معاك. Oh, je suis là, je suis ta femme. يمات ولادك، يمات الوناس، فطه، فريد. Non, qu'est-ce qui se passe? Non، مشيت الدار. وين راك؟ ها؟ وين راك؟ راني هنا. إيه نوض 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 نوض، إيه نوض نوض نوض، وقف وقف. شكون انا؟ شكون شكون انا؟ كيفاش انا قاعدة معاك تقول لي هذه مرتي؟ انا ما نعرفهاش. كيفاش ما تعرفنيش؟ كيفاش ما تعرف؟ كيفاش عقلتها هي؟ كيفاش تعرف؟ انتوما راكم حاضرين معايا. Mais c'est pas vrai. ما نعرفهاش. نوض نوض، اي نوض نوض. يا مدام، يا madame. Monsieur، دوك ندور عليك نتايا، tu me ramènes le monsieur, s'il te plaît. ما عندي ما نهضر معاك، روح جيبه لي sinon j'appelle la police tout de suite. هيا خلاص، روح اقضي بلاصتك. ما تقوليش قبضي بلاصتك، non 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 non, monsieur, s'il te plaît، ما كاش، انتوما اللي جبتوها. خلاص، خلوها خلوها. يا سليم، ربي يهديك ربي يهديك. مدام، جاتك bizarre، normal. شو ولا normal عندك؟ ورا normal. انا محتاجه راجل. محتاجه راجل، تلعبي طنبوله، السي راجل هنا كي حتديه ها. زهر. زهرات. تهضر. عاودي قراي عليا زهرات. يا مدام. تهضر. دوك نعاود نولي لك مسيو. لا، واش S'il te داك؟ plaît, ramène-moi le monsieur, tu es responsable. روحوا جيبوه جوا الارض، روح دبر راسك، روح روح روحوا دبروا راسكم بس. جيت. ايه، مع من جيت؟ وين مع من جيت؟ انا مع من، شكون انا؟ هاي. ايه نوض نوض، وقف. يا صبري دقيقة مدام، بس صبر. شبيك؟ نوض نوض، واش هذا؟ واش دار له دوكا؟ C'est quoi? Qu'est-ce qu'il a fait هذا دوكا pour le monsieur? مدام. Non. استغفري مولاك، استغفر. استغفر الله. هذا الراجل راح له signal، فهمتي؟ واش من ال signal؟ علاش راهو ولا يا صبري. تلفزيون راح له ال signal وراح واسمو. السيد راه formaté، فهمتي؟ ايه، formaté. لازم دوكا نعاودو نستالي له ال logiciel. انا نعرف يفورماتيو un PC، يفورماتيو téléphone, c'est pas un monsieur. يا صبري، دوكا انا شوف شوف في caméra surveillance. نروح معاك. لا لا، كيف دار له؟ Non, tu me ramènes. وسير ديبانيه لك. Monsieur, monsieur, tu me ramènes le monsieur. يا مدام، ريح. يهديك ربي يا حشمي، هذا بابات ولادي. واش راكي باغي تروحي انتيا؟ حق له ربعة، تقولي حق له ربعة، أنا مني وخلاص. ها كيف نروحوا؟ روحوا. مدام الله يرضى عليك. خلينا نروحوا. انا راح نشوف دوكا كيف داير له ونسير ما نديباني. تقوليش مسيو جيبوه لي، انت تقعد هنا هما يجيبوا، tu es responsable de même. هيا روح جيب. انا باش نسير نديباني هو لا ماشي هذا ما كان. هيا ورينا les caméras surveillance هذوك باش يا سليم ربي يهديك ربي يهديك. لا tu ne touches pas à mon هكا قاعد تشوفي هكا. لا لا monsieur s'il te plaît tu me ramènes le monsieur tu es responsable. انا هو ال responsable. Non. نتحمل مسؤولية افعالي ايه ben j'appelle. قدام الجماعة. راكم شاهدين؟ راكم شاهدين؟ كنتوا حاضرين. Je vais rentrer مع mon mari. هذه تقول je suis sa femme. C'est qui a hypnotisé le mari تاعي؟ Le clown. Tu me le ramènes. Tu me le ramènes tout de suite. خليني نحاول. واش تحاول؟ ما تمسوش. ديري فيها ثقة. ما اه. ديري فيها ثقة. Non. خويا ركز معايا مليح. شوف شوف خويا، نحسب ثلاثة ترقد هكذا، راك formaté سيو نرجعوا لك نحاولوا نجيبوا لك signal هكذا. واحد زوج ثلاثة اضرب. ها صبر، اسكتوا اسكتوا، ركز مع الصوت تاعي. اقعد يا مدام، خلينا انا نخدم في خدمتي. خلينا اقعد يا مدام، قضي بلاصتك هكذا. نسي نحاول نفورماطيك، نقرا لك واش دار لك هذاك ال clown هذاك، نعاود نسترجع لك الذاكرة هذه اللي مقابلتك الزوجة تاعك. انسى كلش وعود تفكر كلش. واحد زوج ثلاثة اضرب. دقيقة صبري. دير له واش راك دير له؟ لا صبري مدام، ما صبري، حاولوا مرة ثانية. حاول s'il te يا ودي. plaît روح جيب لي صبري هذا مدام. s'il te plaît صبري vas-y مدام، ramène صبري. مسيو. واش راك تحاول؟ روح جيب لي هذا. والله غير راح نسيت. انت اللي دخلته لهنا، ما تقول لي والو مسيو. انا لا لا مسيو ما كاش ما كاش. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك، هاك انت متحمل المسؤولية. واحد زوج ثلاثة اضرب. والو هو ان شاء الله قال لك ثالثة ثابتة مدام. لا واش راكم ديروا له؟ خويا عاود افطن، تفكر كلش. واحد زوج ثلاثة اضرب. واش راك خويا لاباس؟ سليمان واسمك؟ oui. وشنو oui؟ وش دير هنا؟ oui. وش دير شكون هنا؟ انا؟ شكون انا؟ انت ال restaurant. شكون انا؟ انت المدام ديالي. وش دير هنا؟ جيت نفطر. ايه وش دير؟ وش دير لها؟ جيت ندير لها كاميرا. يا سليم ربي يهديك ربي يهديك. كل عام bien joué، يعطيك الصحة. كاميرا تصفيقة حارة عليهم. مش مدام. تصفيقة حارة عليهم. ربي يحفظك مدام تيلي، يعطيك الصحة، ونشكروا يونس اللي جابكم وهو اللي متكفل بهذا اسمه تاع جماعة كيما نقولوا les complices تاعنا، هو اللي راهو اللي collaborer معاهم، هو اللي خدام. يعطيكم الصحة، وكاع اللي عاونوا يونس اللي وقفوا معاه سواء من قريب او من بعيد، يعطيكم الصحة. مدام ربي يحفظك. Monsieur un très bon comédien خويا، ربي يحفظك، بارك الله قلت لك فيك. الحمد لله خرجت لي سلامة. لا الحمد لله خرجت سلامة. ما عطاتيش حاجة ولا. المهم madame mais monsieur ولا le signal انت tout va bien، ربي يحفظك. Donc مشاهدينا الكرام، لحقنا نهاية عدد اليوم، نضربكم موعد غدوه ان شاء الله مع victime جديدة و complice جديد كيما خونا واسمك سليمان. سليمان. بقى لي غير نقول لكم صحة سحوركم وصحة فطوركم تاع غدوه ان شاء الله، نزيدوا نعاودوها لكم. اتهلاو في روحكم، سلام، ثقة حر عليهم، ربي يحفظك.